والله الا مشكله. ودابا داير نفس المشكل، مخلص عليه زبالة ومال، كتعطي لبنادم الفلوس باش يدير خدمته بالمعقول، والله ما كيديروها. مثلا نجربوا واحد الوليد كنصيب الخوادري الطوموبيل، والله الا كان. اخويا حسان، اجي اجي عند عزيز، عزيز داداس، اجي عندي اخويا. ال capot سي عزيز. عينا سيدي، حلينا ال capot، يلا بسم الله جربوا تا هو شنو غيدير. قلت لك داك المسلسل واخا هكا ما عجبنيش، فيه كثرة ديال الغيط. انا ال contact السي عزيز. انا صافي ساليتي. صلاة على النبي، الطوموبيل راه en marche. ويلي. مرحبا بك. اجي اجي اجي، قول لي. نعم السي. انت هاد الصنيعه هادي فين تعلمتها؟ تعلمنا diagnostic automobile عند Centre Atlantique. في Centre Atlantique؟ Centre Atlantique السي عزيز. كان هاد Centre Atlantique راه ديال بوم علي جانا، ترى السوشيال ميديا كلها نايضه فيها. الله يحفظك ليا. مرحبا. هبطي نمشيو ناكلو شي ميكل ونمشيو براك. شكون يطيب هاد الماكله؟ السلام سي عزيز، داكشي باس ما كاين. شكون يطيب لنا هاد الماكلة هادي؟ هاد الماكلة ديال ال restaurant ديالتنا. وهاد les chefs اللي صيبوا هاد الشيء فين دايرين ال formation؟ بطبيعة الحال تكوننا في le Centre Atlantique. دخلت عليك بالله، اش هاد الزين هذا؟ اش هاد la mise en place؟ اش هاد اللوغو هذا؟ اش هذا مجدولي؟ انا ما فهمتش، فين ما مشينا كنسمعوا بها Centre Atlantique. وترى Centre Atlantique راه داير بوم les social media. عندك شي carte visite ديالك؟ اكيد. ها؟ كاينه كاينه. ندير نمشي زياره. مرحبا. الله يسهل لك. على Centre Atlantique سير لنا شي dessert. مرحبا. سير الله يرضي عليك، سير. زيد انا السعيد. يا سلام. انا لا. سير الله تبريدي يا مالك تبريدي. والله العظيم الا ديك شوف هاد القضية هادي، mécanicien واعر، طيب واعر. سير اش غادي نلقاو وما خفي كان اعظم. انت زيدي زيدي يا مجدول، زيدي ما تحشميش. انت يا سي لاله، مرحبا بك في Centre Atlantique. اجي نقول واحد القضيه، عندك صاحب عندهم هنا، راه عندهم فوق شي 30 مدينه. اش الدراري ما يخدموش اصاحبتي؟ راه بحال هاد الصنيعات اللي ما ندبرها للصرف. كاين المشكل، جات زيدي. احنا الآن داخل ورشات مركز أتلانتيك، واللي كيتواجد في أزيد من 30 فرع في مختلف المدن المغربية، وهنا فين تعلموا آلاف ديال الشباب المغربي للعديد من الحرف والمهن المطلوبة في سوق الشغل. وها هما دابا صوفاو ريوسهم وهما خدامين الآن، سواء في المغرب أو برا المغرب، على ريوسهم وعلى عائلتهم. وأهم حاجة اللي كيتميز بها مركز أتلانتيك هو الاعتماد ديالو الكلي على الحصص التطبيقية في جميع مراحل التكوين، من أول حصة لآخر حصة، يعني المتدرب كيخرج في الأخير متمكن من الحرفة ديالو. سيادنا، حنا دابا في l'atelier ديال التشخيص الالكتروني ديال السيارات، diagnostic automobile. هادي واحد الحريفه الا تعلمتيها مزيان، عمر حتى شي طوموبيل ما غتوقف قدامك، غتولي انت في البلاصة كديتيكتي كاع les défauts ديال الطوموبيل. هنا في الورشات ديال ال Centre Atlantique، كيف كتشوفوا، جميع ال matériel موفر لكم، كتعلموا من الصفر، واخا ما تكون عارف والو في ال domaine، واخا تسمع بعض الكلمات التقنية بالفرنسي، لا عادي، ما عندكش باش تخلع، كل شيء كيتشرح بالدارجه. كنبداو سيدي من الاول نتعلموا ال mécanique ب les moteurs électroniques، عاد من بعد كنتعلموا électricité d'auto بال tableau ديال ال électricité، ومن بعد كنكونوا واجدين باش نتعلموا diagnostic، وكترينيو على بزاف ديال les appareils ديال ال diagnostic. عاد من بعد كنتعلموا برمجة عقول السيارات، programmation calculateur. انا مخير هادي، الله يلا بخيرها. القلب القلب كيبان ديال الطوموبيل. انا برافو عليكم. ودراري نتوما مزيان اصاحبي، شادين الحرفه. عرفتي اش خاصكم نتوما؟ خاصكم غير carte visite، والله العظيم ما غتخليو حتى قنت ما غتقدموا فيه. حنا في Centre Atlantique في l'atelier ديال la pâtisserie moderne، ودابا شوية غنمشيو l'atelier ديال الطبخ العالمي. الله يرضي عليك يا مجدوني، كتجيب لنا البلايص اللي كيعجبوني. في la formation ديال la pâtisserie moderne، صناعة الحلويات العصريه، فكتعلموا بالدرجة الاولى الحلويات الفرنسيه، حيت هي اللي مطلوبه بزاف في الاماكن الكبرى، ولكن راح كتعلموا حتى الحلويات الشرقية والمغربيه ديالنا. و la formation كتكون تطبيقية 100%، la pratique، بحال كي كتشوفوا في les vidéos، من اول حصة لاخر حصه، وجميع المقادير باش كتوجدوا الوصفات، كلشي على حساب ال centre. وانتم les stagiaires ما كتجيبوا معكم حتى شي حاجه، كلشي موفر لكم. اما la formation ديال المطبخ العالمي، كتعلموا جميع انواع المطابخ العالميه، المطبخ الايطالي، الاسباني، الفرنسي، الاسيوي، الشرقي، المكسيكي، و bien sûr حتى الطبخ المغربي ديالنا كاين. وهاد جوج ديال الحرف مطلوب فيهم يد العاملة وبزاف، سواء في المغرب او خارج المغرب، في les restaurants، في les hôtels، وحتى اللي بغى يدير ال projet الخاص ديالو. مستحيل الا تعلمتي الحرفة عند Centre Atlantique وما تلقاش الخدمه. واش عرفتوا علاش؟ واش دخلنا ناخذك بالله، بحال هذا اللي كيصايب هاد la recette ما غيلقاش خدمة في هاد البلاد؟ لا، ما كاينش هاد الخطير. انا في ليلته غادي يخدم هذا، والله حتى في ليلته. دابا. باش غنعزلو مجدون كلشي كيبان ليا زوين. ما انا ناخذوا هذه ناكلوها في الطوموبيل. يلا صحتكم، الله يعاونكم. اجي دريري، اجي بغيت نسولكم الاخوان، دابا حنا ملي كنطيح لينا شي تريه ولا كتطفى شي بوله وكنبغيو نقلبوا على شي électricien، فين كنمشيو نسولو؟ كنسولو droguerie، كيعيط على الاول ما كيجاوبش، كنعيطوا على الثاني كنلقاو مراتو غتولد، كنعيطوا على الثالث كنلقاو خدام، كنبقاو نعيطوا ما كنلقاو حتى حد. عندنا مشكلات خصاص. والحمد لله ملي جا ال centre Atlantique غادي تستافدوا وغتدربوا وتخرجوا حريفيه، باش ما يبقاش عندنا هذا المشكل ديال نبقى نتسنى في شي واحد، نعيطوا على مول الضو الزندق يكون في البلاصة عندنا. وبيني وبينك هذا ماشي طمع، على الاقل من هذه الامكانية كتوفر لنا ال centre Atlantique وكيديروا لنا حتى الكاميرات. علاش ما نتعلموش جوج حرفات عصفورين بحجره؟ كيفاش ندير l'électricité وكيفاش نخدم الكاميرا. ماشي مربوحه الدراري؟ مش مربوحه ولا ما مربوحاش؟ مربوحه. ويلا نستغلوا الفرصة ونديروا بلاصة الصنعة، ناخذوا الصنعات. ياك ال centre Atlantique موفر هذا الشيء، ادفع جميع ال matériel موفر لكم، كتعلموا من الصفر électricité de bâtiment وحتى l'industriel، الكهرباء المعمارية والصناعيه. ويمكن لكم تعلموا حتى حرفة تركيب الكاميرات المراقبة وأجهزة الإنذار، caméra surveillance et système d'alarme. يلا خدمة خدمة. والله الا لا هادشي زويون ومتقول مسقم مصوب مزيان، تكاشط جلالب البلدي والرومي. انا مني شفت هادشي ما قلت زعما نتوما البنات ديال centre Atlantique نتوما بيديكم درتو هادشي. كيف شفتيو، centre Atlantique كيعطي حتى la formation ديال stylisme modélisme، الفصاله وتصميم الازياء. التكوين كيكون من الصفر في ورشات كما كتشوفوا كلها مجهزه، كاع ال matériel، les machines، اي حاجة باش تعلموا الفصاله كاينه. انت اش كدير هنا دادا؟ هادي راه ماشي بلاصتك. بديدي ماشي بلاصتك، وفين غتكون بلاصتي؟ هذه هي بلاصتي. لا، ياك ما كتسحابي زعما في ال centre Atlantique عندهم غير الكساوي والقفاطن، كاين غير ديال العيالات، راه كاين حتى ديال الرجالة، راه كاينين شي حوايجات surprise، ياك انسه؟ Bien sûr، وهذا ال cadeau ديالك. هاتي لالياتك، لالياتك، هاتي هاتي، تبارك الله انت، تبارك الله انت، شوف وديال الحبه. وحتى انت لاله مجدولين ما نسيناكش وجبنا لك ال cadeau ديالك. عزيز، بصحة وراحة. طيلة تبويصه هادي زعما يجي يقول انا حلاق. طول ما كانش عندك formation في ال centre Atlantique ما تدويش في هادشي، سير الله يرضي عليك. الحرفة ديال الحلاقة العصرية الرجاليه يعني خاصة بالرجال فقط، غادي تعلموا des ateliers professionnels، جميع ال matériel موفر لكم وانتم ما كتجيبوا معاكم حتى حاجه، وكاع les produits اللي غتحتاجوها كيوفرها لكم مركز اتلانتيك، بحال الكيراتين، بروتين، soin de visage، صباغه الشعر وكاع داكشي اللي كنحتاجوه. والله الا نعست عندك اصاحبي ارتاحيت، وانتم بنادم كيدخل عندكم شكل تيخرج اصاحبي نقي. جميعنا الباكسه تبارك الله كلشي منقينا. واحد السلام عليكم، تبارك الله على وليدات centre Atlantique، تبرع تبارك الله. الدراري منظمين كل ال poste ديالو وكل اش من poste، اش من poste هذا؟ قولي لي كله محالة. والله برافو عليكم بالله. هو ال réparation ديال التليفونات، الا تبارك الله. اجي جيب بلاتي نشوف، ديما كنبغي نشوف دوك ال carte mère كي دايرة، شوف داك العروق ديالها كي داير. والله الا top. اي جميع ال matériel موفر لكم باش تعلم الحرفة اصلاح الهواتف النقالة بجميع انواع ديالها، واخا ما تكون عارف والو في ال domaine كتبداو تعلموا من الصفر، من الشدة ديال الطروف سيدي وانت كتعلم، كتخدموا ال hard، تريباريو ال carte mère، كتخدم ال soft يعني ال flash وال décodage، كتعلموا حتى ال séparation glace بالعربية زعما زجاج الحمايه، تكوين راه بالدارجة، وكتعلم داكشي يا وليدي بدقة دقه. والاساتذه اللي كيقريوك راه اساتذة وفي نفس الوقت حرفيين في ال domaine، كيعلموكم الحرفة مزيان وكتعلم معاهم كاع اسرار المهنة وكيفاش كتبدا ال projet ديالك وكتنجح فيه. دا centre Atlantique ولينا واحد من الشينوا الخوت مجدولين. ومن غير هاد الحرف اللي شرحنا لكم كاينين بزاف ديال الحرف اخرين اللي ممكن تعلموا في ال centre Atlantique: اصلاح وتركيب الواح الطاقة الشمسية، الجزاره العصرية، السائق الرافعه كلارك وآلة الحفر، الحدادة ال soudage، نجارة الألمنيوم، السباكة plombier، صباغة السيارات tôlerie، فن الديكور الداخلي décoration intérieure، صناعة وإصلاح الأفرشة tapissier. أجي مجدولين، أجي راه كاين واحد النوع باغيين يديروا الحرفة والآخر باغيين يديروا المهنة، فهمتي؟ دابا هنا في centre Atlantique يكون عندهم هادشي؟ لا، عندهم مهن اخرى اللي عندها ارتباط بالادارات. وراه مخيره، علاش لا؟ زوينة بالله. بحال المحاسبة وتسيير المقاولات، صناعة المواقع الالكترونيه، développement web، l'infographie وال montage vidéo، استقبال فندقي، la réception hôtelière، service et restauration، مراقبة الجودة وال logistique، مهن مراكز الاتصال، centre d'appel، والمهنه ديال مربيات الاطفال حتى هي كاينه. واللي عزيز عليه ال domaine ديال ال sport، يمكن لكم تختاروا المهنة ديال استاذ التربية البدنيه، EPS، وتخدموا في المدارس الخصوصيه، او المهنة ديال مدرب اللياقة البدنية وتخدموا في القاعات والنوادي الرياضيه، والعديد من الحرف والمهن الاخرى اللي متعلموها في Centre Atlantique. المدة ديال هاد التكوينات كاملة كتراوح ما بين 6 أشهر و9 أشهر حسب الحرفة أو المهنة اللي غادي تختاروا. كما ممكن لك تختار تتعلم في الوقت اللي كيناسبك، سواء بالنهار أو بالليل أو لا في ال week-end. التسجيل حاليا راه مفتوح، لكن المقاعد في كل مجموعة راه كتكون محدودة، وفي كل شهر راه كيبداو جروبات جداد. اللي بغى يتسجل ولا ياخذ معلومات أكثر يعيط لإحدى هذه الأرقام حسب المدينة اللي هي قريبة ليه في هذه المدن. ومازال إن شاء الله مركز أتلانتيك غادي يزيد يفتتح فروع أخرى في مدن أخرى. عند مركز اتلانتيك، الخدمة والحرفه بين يديك.